السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. فيديو جديد ووصفة جديدة. سأتشارك معكم في هذا الفيديو وصفة للتخلص من الكحة والسعال. كما تعرفون يظهر هذا المشكل في الفصل البارد، والكحة تبدو مزعجة. هي في الحقيقة عرض من أعراض الإصابة بنزلة البرد، يعني تكون مزعجة وقد تظهر وتشتد حدتها في الليل، لذلك لا نستطيع النوم براحة كبيرة ولا نحصل على قسط كافي من الراحة. سأتشارك معكم هذه الوصفة السهلة جدا التي يمكنكم تحضيرها انطلاقا من مكونات من مطبخكم. سيكون أولى هذه المكونات هو اللفت. هو من الخضروات الرائعة جدا التي تحتوي على كمية هائلة من الفيتامينات والمعادن، كما أنه من الخضروات التي تظهر في هذا الموسم البارد، لذلك يجب الإكثار من تناولها لما لها من فوائد عديدة على الجسم وما لها من قيمة غذائية تساعدنا كثيرا في دعم مناعة الجسم وتقويتها. إذن سنحتاج في وصفتنا لحبة لفت تكون كبيرة. إن كنتم تتوفرون على حبات صغيرة يمكنكم استعمالها، يعني 2. إذا أولى خطوات تحضير هذه الوصفة سيكون بإزالة قشر اللفت. نقوم بإزالة القشر عنها، ويفضل أن تستعملوا يعني حبة لفت تكون طرية حتى نستفيد من فوائدها أكثر. إذا ننزع عنها القشر بالكامل. كما تعرفون تحتوي على كمية كبيرة من الألياف، لذلك ستجدون أنها يعني نوعا ما تحتوي على ما يشبه الخيوط، وهي في الحقيقة عبارة عن ألياف. إذا نستمر هكذا حتى نزيل عنها كل القشر. ثم سنحتاج لمبشرة حتى نقوم ببشر حبة اللفت. يمكننا أيضا تقطيعها لكن لا نستخرج يعني ماءها بشكل جيد. يفضل أن نقوم ببشرها من الأفضل حتى نستخرج عصيرها بسرعة. إذا سأستمر هكذا في بشرها حتى أنتهي منها بالكامل. إذا بعد أن قمت ببشرها سنحصل على مبشور اللفت. هذا المبشور نضعه في وعاء زجاجي. وسنضيف إلى مبشور اللفت سنحتاج لعسل، يعني عسل نحل. يفضل أي نوعية يعني تتوفرون عليها، شريطة أن يكون هذا العسل يعني من إنتاج النحل وليس عسل مصنع. سأقوم بالأخذ منه وأضيفه لمبشور اللفت. سأضيف المزيد ملعقة أخرى. إذن هكذا. العسل كما تعرفون هو الآخر يحتوي على مواد مغذية وعلى فيتامينات ومعادن رائعة جدا لصحة الجسم. إذن سأضيفه للكل. سأحاول يعني دمجه قليلا بهذا الشكل مع مبشور اللفت. بهذا الشكل نضغط عليه قليلا ونحاول تحريكه بهذا الشكل. إذن بعد القيام بهذه العملية سأقوم بتغطيته. يعني يفضل أن تستعملوا يعني وعاء محكم الإغلاق. سأقوم بتغطيته بهذا الشكل وأتركه يعني لمدة 3 ساعات إلى 4 ساعات هكذا. خلال هذه العملية سيتم استخراج كل عصير اللفت، طبعا سيختلط بالعسل ويعطينا ما يشبه الشراب.
إذا بعد مرور القليل من الوقت، طبعا لم أترك الوصفة لمدة 3 ساعات لأني أريد أن يعني أتشاركها معكم. طبعا سأتركها فيما بعد حتى تكمل المدة التي ذكرت، لكن سأريكم أنه بسرعة يعني نلاحظ خروج يعني عصير اللفت المختلط بالعسل. لاحظوا ها هو يعني يخرج كل العصير بهذا الشكل لنحصل على ما يشبه الشراب. إذا هذا الشراب الذي حصلنا عليه، طبعا بعد أن نحصل على كمية أوفر من ذلك نقوم بتصفيتها بهذا الشكل، يعني نضعها في مصفاة ونصفي لنحصل على هذا الشراب الذي نضعه في قارورة زجاجية ونحتفظ به. يفضل أن تكون زجاجية معتمة من الأفضل حتى لا يعني يفقد خواصه. وبعدها نتناوله بالشكل الآتي، يعني في حال كان لكم أطفال صغار يمكنكم إعطاهم أيضا هذه الوصفة، وذلك بمعدل ملعقة صغيرة كل ساعة. تقومون بأخذ ملعقة صغيرة وإعطائها للأطفال. إن كنتم كبار بالغين يمكنكم أخذ أيضا ملعقة كبيرة يعني من هذا الشراب كل ساعة أيضا، يعني في كل مرة نأخذ منها طوال اليوم. ستلاحظون نتائج أكثر من رائعة، سيخف السعال. ستلاحظون أن البلغم يخرج شيئا فشيئا مع تناول الوصفة، يعني الوصفة تقوم بتنقية الصدر وإخراج كل البلغم المتراكم في الرئتين، بالإضافة إلى أنكم ستشعرون براحة ولن تحسوا بالاختناق في كل مرة تسعلون، وذلك لأن اللفت له فوائد كبيرة جدا في علاج السعال. فهو يساعد على تحسين عملية التنفس خاصة عند الإصابة بالبرد، كما أنه يساعد على فتح الشعب الهوائية وعلاج نوبات السعال الشديدة. يحتوي اللبن على نسبة كبيرة من مضادات الأكسدة التي ترفع نسبة مناعة الجسم وتواجه الأمراض الموسمية ومنها البرد والسعال، كما أنه يلين الصدر ويخفف من تواجد البلغم. لذلك فهو من الخضروات التي تظهر في هذا الموسم لأنها تحتوي على مواد رائعة جدا تعمل على دعم الجسم وعلى تقويته لمواجهة كل الأمراض التي تظهر في هذا الفصل البارد. لذلك يفضل أيضا تناوله على شكل حساء، يعني يمكنكم عمله كحساء أو تناوله بإضافته إلى اللحم، يعني كل شخص يتناوله بالطريقة التي تريحه. هو رائع جدا ويحتوي على كميات هائلة من النحاس التي تساعد الجسم في أداء وظائفه. إذا كانت هذه وصفة اليوم، أتمنى أن أكون قد أفدتكم بها. لا تترددوا في يعني تجربتها وتحضيرها، هي رائعة جدا ونتائجها أكثر من مذهلة. ستلاحظون خلال يومين من استعمالها راحة كبيرة وتحسن كبير في حالتكم، سيخف السعال كثيرا، كما أنها وصفة آمنة وليس لها أي أضرار بالمرة خصوصا بالنسبة للأطفال. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بها. طبعا لا تنسوا لايك للفيديو لدعمنا وتشجيعنا على تقديم المزيد، وشير لمشاركة الوصفة مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. إن كان لكم أي استفسار بشأن الوصفة أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.